اهل الحلة هم زايرين هذا المكان؟ مول اهل الخير نادر احد من اكثر المولات تميز بالاونه الاخيرة. يميز هذا المول اسعارهم التنافس وجوده البضاعة اللي موجودة داخل مول اهل الخير نادر. البقاليه واللي راح طازج 100%. وداخل هاي البرادات كل شيء راح تلقون توفر بقسم الاجبان. اغلب زبائننا مجربين الطرشي مالتنا، طبعا سعر الكيلو مالته 5000 دينار وكل انواع الطرشي راح يكون. اغصان الورود هاي التشكيلة تشوفوها قدام، اسعارهم جدا مناسبة. للورد بس للورد راح تكون تشكيله كاملة من الورود وتشكيله كاملة من اغصان الورود. والكيك اللي موفريه لكم من معاملنا الخاصة وراح يكون بكل الانواع، وحتى البيتي فور بكل الانواع راح يكون موجود. تريد تجهز بيت فمول اهل الخير نادر اقرب خيار لك وكل شيء موفر لكم. كلش بقسم المنزلية وكل شيء متوفر. حتى ما ننسى انه مول اهل الخير نادر هو مشروع انساني قبل لا يكون مشروع.